السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله من قبل وبعد على الاتفاقية الدفاعية الاستراتيجية المشتركة بين السعودية وجمهورية باكستان الإسلامية، ومن جملتها تطوير جوانب التعاون الدفاعي بين البلدين، وأن أي اعتداء على السعودية هو اعتداء على باكستان، وأي اعتداء على باكستان هو اعتداء على السعودية، وأيضا أن أمن الحرمين الشريفين هو أمن لباكستان، وأن قوة باكستان العسكرية والنووية سند استراتيجي للمملكة السعودية. ولا يشك أحد أن دولة باكستان دولة نووية، وأن السعودية دولة ذات سيادة طويلة تميزت في السنين الأخيرة بعدد من التقنيات العجيبة يشهد لها القاسي والداني. إنها لحظة فخر للأمة الإسلامية. نحن أمة واحدة، قوتنا في وحدتنا، وأمننا في تزامننا، ومستقبلنا في تعاوننا. حفظ الله المملكة العربية السعودية وباكستان الإسلامية، وجعل هذا التحالف المبارك درعا حسينا لحماية المقدسات وتعذير الإسلام والمسلمين. ومقدمة أصدق التهاني والتبريكات على هذا الإنجاز التاريخي، سائلين الله تعالى أن يجعله خطوة مباركة في مسيرة التعاون والتقدم والازدهار بين البلدين الشقيقين.